السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في قناه روعه سماح. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد السيرو كنحضروا به العصائر، فهو جد رائع ديال الحامض. فكنحتاجوا الحامض كنعملوا في الكونجيلاتور في المجمد ليله كامله. فمن بعد ليله كامله فكيكون جامد، ومن بعد كنحكوه في الحكاكه. طبعا الحكاكه نحكو فيها ديال الحديد، ومن بعد كنزيد ليه السكر، الكميه ديال السكر. فانا الا درت كيلو ديال الحامض كندير مع كيلو ديال السكر سنيده، درت نص كيلو ديال الحامض كندير نص كيلو ديال سنيده. فكنبداو نحكو على بركه الله، وكنعملوه في الثلاجه مده ليله كامله حتى انا وجدت واحد من قبل. فانا كما قلت لكم وجدت واحد قبل، من بعد ليله كامله كنحصلوا على الخليط بحال هكا. يعني كيطلق هذا العصير ديالو كما كتلاحظوا معايا. فكنضيف ليه كاس كبير ديال الماء وكنعملو في الخلاط وكنخلطو. بعد ما خلطنا جيدا فانا غادي نصفيه، وغادي ناخذ غير الماء ديالو، الماء هذاك السيرو هو اللي كنزيد العصير باش يجيني لذيذ وزوين بزاف. وغتشوفوا معايا الاشكال ديال العصائر. من بعد ما طحنا الخليط جيدا وصفيته فكنحصل على هاد بحال هكا، كنحصل على هاد السيرو ديال الحامض. فهو زوين العصائر. فالعصير الاول كنحتاج ليه الفخيز، والثاني كنحتاج ليه البنان، والثالث العصير ديال الليمون. فكناخذ كاس ديال الماء كنعملو في الميكسور، وكنضيف ليه الفخيز، وكنضيف ليه السكر سنيده على حسب الذوق، 2 معالق حتى 4 المعالق على حسب الذوق. وكنزيد ليه نفس الكاس باش عبرت الماء هو باش كنعبر السيرو، وكنطحن. من بعد ما درت كاس ديال الماء مع كاس ديال الماء اللي انا عبرت به هو نفس الكاس ديال العصير ديال السيرو د الحامض، فكنبدا نقطع الفخيز. كما كتلاحظوا كنحيدوا هاد الدائره اللي هي بيضاء، وكنبدا ندير نقطع مربعات. فدابا غادي نبدا ان شاء الله نخلط الكل. دابا غادي نعملو العصير الثاني اللي هو ديال البنان. كنبداو نقطعو غير كذلك. فانا كذلك وضعت كاس ديال السيرو مع كاس ديال الماء. فكنضيف السكر حسب الذوق. ومن بعد نخلط كلشي. العصير ديالي وجد، كنتمنى يعجبكم. ما تنساوش تعملوا لي جيم وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. شكرا.